شو في؟ لك نسيت الهوية بالبيت لك اياد. إيه شو يعني عادي؟ لك الحاجز. لك حبيبي لا عاد في داعي للهوية تحملها بجيبتك ولا عاد في حاجز. لك ايه صحيح سقط، ما بقى في تشبيه على الحاجز، الحمد لله رب العالمين الحمد لله. خلص سقط. لك اياد شايل المصاري؟ وليش المصاري اخي؟ لك حاجز حاجز بدنا نرشيه. لك حبيبي هذا الحاجز لا بيمد ايده للحرام ولا بيرتشى. لك انا عم بنسى انه سقط لك 53 سنة راكبين روس العالم وراكبين رقاب العالم، شلون بدك يعني انسى بشهر وشهرين؟ لك الحمد لله رب العالمين كان في دولة نخاف منها، صار في دولة تخاف علينا. لك اخي الحمد لله الحمد لله. ليك ما شاء الله، ليك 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 كلها سيارات حديثة عم تمشي بهالبلد. إيه لك قال لك اخي بعد ما طار الحمار ما بقى في سوزوكي تقطعك على طريق المطار، خلصنا منه الحمد لله رب العالمين. وانتو لا تنسوا انه سقط، وعيشوا يا سوريين، عيشوا وعمروا هالبلد، احلى عالم انتو، اقسم بالله احلى عالم. وانتو كمان لا تنسوا كان في دولة نخاف منها، بس هلا في دولة تخاف علينا، تخاف على الشعب كلياته.